ما رجعت؟ ما رجعش لأنه بهدلة حقيقي لهذه الدرجة. والله بهدلتوا بنا. الشال لملعب جاهز، لملعب مميز، لملعب فيه كل شيء من الأمور الجيدة، وبالتالي لا يمكن أن يحدث مثل هذه الأمور إلا إذا كانت هناك عراقيل متعمدة. لا يمكن أن يحدث هذا الأمر بشكل طبيعي وعادي. يبدو بأن هناك أيادي تريد أن تخرب شيء ما. خليني أكمل، أرجوك لا تقاطعني. نعم تفضل. أرجوك لا تقاطعني. روح مباشرة آتي إليك. روح للندوة الصحفية إذا مدرب منتخب مالي ربما يقول أشياء كثيرة عن المنتخب الجزائري. Première question. Qui a une question? Okay, I think we can start with the opening question, Coach. Do you have any? Before we proceed, please wait. Coach, maybe we can just start with the opening question. Having heard just your summary of the match, having played a draw against Algeria at home. Alors, on commence par une question pour ouvrir le débat. Alors, que pensez-vous de ce match que vous avez disputé aujourd'hui contre l'Algérie? Donc, bonsoir à tous. Please, il y a un problème de la lumière. Ok, il n'y a pas de problème. Moi, je peux patienter. Ne vous inquiétez pas. They need light. 2 minutes. Okay. No problem. تجد ما أقول. طبعا الإنارة ما كاش يعني في الملعب. الفكرة بتاعي على جال الإنارة يا حبيبي. الإنارة ما كاش في الملعب بوهران. مشكل كبير يطرح. عاود رجعوا لي ربما نشوف مدرب منتخب مالي إيريك سيكوشير ربما نحى يده من رأسه. عاود رجع لي من فضلك. ربما يقول شيء. إذن هذا هو الوضع. وضع مؤسف جدا لما يحدث. تفضلون حكيم. فقط إن كنا نعم لاعب في البنك. جميل. خليني نذهب إلى فاصل. يا جماعة رجعت الكهرباء ولا ما رجعت؟ ما رجعش لأنه بهدلة حقيقي لهذه الدرجة. والله بهدلتوا بنا. الوسط تكون خاطئة. هذه الصور تأتينا من هناك. إلغاء الندوة الصحفية. نعم سابقا لم تحدث أعتقد من قبل لحد الآن. خلي لي الصورة حتى نشوف لحد الآن. نعم يبدو بأنه إلغاء الندوة الصحفية التي عقبت المواجهة بشكل رسمي. سنرى بعد ذلك. أعطيني المباشر بعد قليل مع زميلة كمال مويلة. أعتقد بأن الندوة ستلغى بشكل رسمي وبشكل نهائي لأنه يبدو يجب أن يكون في إصلاح للأمر لأنه يستحيل إلغاء الندوة بشكل نهائي بهذه الطريقة. إذا كان ممكن يكون اتصال مع زملاء من هناك حتى نعرف ما يحدث. طبعا ربطوا لي الاتصال مع الزملاء حتى يكون موقع الحدث هناك لأن لا يمكن أن أتحدث أنا من هذا البلاطو ولا أعرف المستجدات هناك حتى لا أغالط المشاهد الكريم. أعطيني مباشرة مع زميلنا كمال ما هو يعطينا ما يحدث هناك بالتفاصيل. شكرا ولو هاتفيا إذا ما كانش فيه مباشر بالصورة أعطيني على المباشر على الأقل صوتا لأنه لا يمكن أن أتحدث وأنا ما عنديش المعطيات الكافية حتى لا أظلم أي واحد. من فضلكم يا جماعة حتى لا أظلم أي شخص حتى لا أظلم أي مسؤول لأنه إذا اتضح وألغيت الندوة الصحفية فسيطرد الكثير من المسؤولين هناك لأنه في عرقلة لبلد اسمه الجزائر وإحنا مقبلين على الشان وبالتالي هناك مشاكل ليست طبيعية أعتقد لأنه الأمر لا يبدو طبيعيا في هذا الأمر قبل بدايته. الشان لملعب جاهز لملعب مميز لملعب فيه كل شيء من الأمور الجيدة وبالتالي لا يمكن أن يحدث مثل هذه الأمور إلا إذا كانت هناك عراقيل متعمدة. لا يمكن أن يحدث هذا الأمر بشكل طبيعي وعادي. يبدو بأن هناك أيادي تريد أن تخرب شيء ما لأنه غير منطقي أن تلغى ندوة صحفية. أرسلوا مباشرة مع الزملاء. تفضلوا. أنا أتحدث طبعا على المباراة ثم بعد ذلك نعود نرجع إلى الندوة الصحفية. هل نحن أعيد السؤال مرة أخرى نسيب أسرير. نحن خرجنا من كأس أفريقيا في الدور الأول ثم بعد ذلك كم نتأهل بحدث ما حدث ثم بعد ذلك ما وقع. نعم الزملاء نقطة مباشرة إلى زميلنا كمال مهوي. مساء الخير. ماذا لديك؟ ماذا يحصل بعيدا عن المباراة والنتيجة؟ ما يحصل هناك في ذات الملعب؟
نعم حكيم، حدث ما لم يكن في الحسبان ولم أعشه طوال مسيرتي. ربما لم يسبق أن صادفنا هذا المشكل في كل الملاعب حتى الإفريقية منها. تصور حكيم أن الناخب الوطني المالي وصل إلى قاعة الندوات، أخذ مكانه، انتظر لأكثر من 25 دقيقة بسبب عطل أصاب الكهرباء، وكان ينتظر تصليح ذلك العطب لأن قاعة الندوات لم تكن كان فيها عطب والأضواء كانت منطفئة أمام كرسي الندوات الصحفية، وهو ما جعل الرؤية محجوبة أمام الكاميرات، وهو أمر لم يكن متوقع، خاصة أن وفد من الاتحاد الإفريقي لكرة القدم كان حاضرا اليوم في المباراة، دون كل صغيرة وكبيرة، لأن مثل ما قلنا منذ يوم أمس هي مباراة تجريبية قبل احتضان الشان الذي سيكون في الجزائر بداية العام المقبل. لكن للأسف حدث ما لم يكن في الحسبان. الندوة الصحفية للناخب المالي ألغيت، الندوة الصحفية للناخب الوطني جمال بالماضي هي الأخرى ألغيت، والعطب لحد الآن لم يتم إصلاحه. كمال مهوي، ربما سوء تنظيم كبير يشهده هذا الملعب. تحفة كمال مهوي، ملعب جديد، أرضية رائعة، كل شيء رائع، الدولة صرفت وأعطت كل الأموال، ثم في النهاية يحدث هذا الأمر في زيارة لوفد من الكاف. هل يمكن أن يكون الأمر طبيعي وعادي في مثل هذه الأمور؟ نعم حكيم، ربما هذا هو للأسف، لأن الدولة الجزائرية والسلطات وضعت إمكانيات ضخمة، وضعت ملعبا عالميا، لأنه حتى الماليين اندهشوا من جمال ملعب ميلود هدفي اليوم الذي كان بإمكانيات، الذي يحظى بإمكانيات ضخمة، لكن التسيير هاوي، لأنه ليس الأهم تشييد الملاعب، بل أنا قلتها مرارا حتى في مختلف، لأنه الأهم هو تكوين العنصر البشري القادر على إدارة مثل هذه الملاعب. تصور يوم أمس مجرد عامل عون أمن حرمنا من تغطية الحصة التدريبية لمنتخب مالي، لأنه عون أمن وقال لا أن أدعكم تدخلون، رغم أن قانون الكاف ينص على دخول الصحفيين ربع ساعة. حتى المنتخب المالي وافق على حضورنا الحصة التدريبية إلا أن حرمنا. اليوم سوء تسيير في أمام مدخل الملعب، الكثير من أعوان الملاعب لم يتلقوا تكوينا قادرا ليؤهلهم على تسيير مثل هذه المنشأة التي صرفت عليها الدولة الجزائرية الكثير من الأموال لنصبح بلدا رائدا في إفريقيا ونضاهي أكبر البلدان العالمية فيما يخص المنشآت. لكن للأسف العنصر البشري يبقى ضعيف التكوين، وهو ما على وزارة الشباب والرياضة أن تأخذه بعين الاعتبار، أن تكون بالموازاة مع تشييد الملاعب، أن تكون أشخاص قادرين على تسيير هذه المنشآت وهذه التحف. المشكلة في المسيرين، في كمال مهوي، المسيرين في الملعب، ولا المشكلة في سونار غاز، ولا المشكلة وين؟ هذه مباراة أصلا في رعاية سونار غاز. أنا حبيت نعرف الإشكال وين. هل المشكلة في المسيرين اللي في الملعب، ولا المشكلة في سونار غاز، ولا المشكل وين؟ خليني نعطي للمشاهد كل الصورة باش حتى بعد المباراة يكون طرد الكثير من الأسماء. المشكل أنه لا يوجد تقني قادر على إصلاح الخلل، لأنه ليست كل الأضواء انطفأت هنا في داخل قاعة الندوة الصحفية، بل الأضواء الأمامية التي توجد مباشرة فوق مكان الذي يعقد فيها المدربين الندوة الصحفية. طلبوا حضور تقني لإصلاح ذلك العطب. تصور أنه عطب بسيط وبسيط جدا، حتى قولها بالعامية بأنه نتوجه بكلام الجزائريين، لومبا طفات ما قدروش يشعلوها. هذا هو العطب، ليس بالأمر كبير ويحتاج. لكن قلت لك أنه لازم يكون عندنا ويجب أن يكون عندنا مؤهلات بشرية وتكوين خاص لتسيير هذه التحف، لأنه في العالم ككل بالموازاة مع بناء هذه الملاعب هناك أشخاص قادرين على تسيير مثل هذه الأمور التي تحدث. لكن للأسف بعد مرور أكثر من نصف ساعة لحد الآن الأضواء لم تشعل، ونحن بانتظار إصلاحها، حتى أن الناخب الوطني جمال بالماضي وافق على الانتظار بعد الوقت، لكن يبدو أنه لن ينتظر أكثر وسيغادر مباشرة إلى فندق الفريق، لأن المنتخب الوطني سيعود ليلا إلى العاصمة. إذا المسؤول أيضا، في كل مسؤولين في وهران لازم يحاسبوا أنفسهم أيضا قبل ما نشوفوا الكثير من المواطنين ونعطوا لهم أشياء أخرى. خليني نروح ندوة الصحفية. مدرب منتخب مالي إريك سيكوشيل هكذا انتهت صوره منذ قليل. خلي الصورة كاملة. طبعا استحالة إجراء الندوة الصحفية لمدرب منتخب مالي إريك سيكوشيل ومدرب منتخب الجزائري جمال بالماضي. يلا شكرا جزيلا. انتهى. يلا خلينا من هذه الصورة.
حتى ربما لا تدفع الجزائر ثمن تهور هؤلاء المسؤولين أو عدم مسؤوليتهم بشكل حقيقي، لأن هذه الصورة لا تعبر عن الصورة الحقيقية للجزائر، لأنه بنينا كثير من الملاعب وعطينا صورة حقيقية المثلى للجزائر وليس هذه الصورة فقط. كما شفتوا معنا كان هذا هو الفيديو نتاعنا تاع اليوم. كما شفتوا معنا فيديو مضحك، وشفتوا قال لك سيدي القوة الهاربة، القوة الضاربة، هذه قوة مضروبة كما تيقولوا، حتى الضوء ما قدوش يرجعوه. قال لك سيدي السيد خرج قال لك اللي عنده السيروت اللي كيرجع الضوء. وكذلك يعني شفتوا النمبر 1